يا رب تكونوا دايما بخير وبصحة. النهارده هنقدم فيه كذا منتج من منتجات الاونلاين على الطبيعة. يعني مش هنشرح منتج واحد بس، لا احنا هنشوف كذا منتج كده بساط، بس احنا هدفنا ان احنا نشوفهم على الطبيعة قبل ايه ما نتدبس ونشتري. تعالوا معانا كده نشوف اول حاجة. ده اول حاجة كده دوت توستر. التوستر دوت بتاع الحاجات السخنه، بيتحط عليه المج. تعالوا نفتحه كده واوريكم شكله. طبعا انتوا عارفين ان احنا بنحط المج على التوستر عشان ما يلزقش او ما يعملش اي حاجه على الترابيزه. ده بقى فكرته اجدد من كده يعني. ده شكله، وفي واحد تاني معايا اهو. ده فكرته ايه بقى التوستر دوت؟ ان هو انتي بتحطي فيه فيشه وتحطيها في الفيشه، وبتحطي المج بتاعك كده لو برد وهو بيسخنهولك، بيديله حراره فبيسخن تاني الحاجه اللي جوه المج. ده لسه نازل في الاونلاين جديد، ممكن احنا نكون لسه ما شفناهوش. بس اهو. وكمان انا ممكن احطه في اللابتوب بتاعي او في الكمبيوتر وانا في الشغل، فبرضو عملي جدا. دي اول حاجه معانا، التوستر الحراري، اسمه كده توستر حراري، ودول شكلين منه. تاني حاجه انا اشتريتها من الاونلاين، بصوا الجمال، بصوا دول ساعات مش غاليين خالص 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 خالص. هفتحها لكم ونشوف الماتيريال بتاعتها. بصوا اولا دوت اهو، زي ما انتوا شايفينه كده، فيه لمعة بسيطة اهي المينا بتاعته، وفي هنا نقشة اهو. بصراحة عجباني جدا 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 جدا. دي كده البينك بتاعتها. معايا لون تاني، اللون البني اهي. بصوا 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 المينا بتاعتها حلوة ازاي. بصوا، عايزه اقول لكم ان هي رخيصه جدا فعلا. يعني كان انتي تلبسي وانتي نازله على كل طقم ساعه بنفس اللون، دي بتبقى حاجه لذيذه في نفس الوقت وتغيير وبتغيري وفي نفس الوقت هي مش غاليه خالص، يعني هي رخيصه فعلا. هكتب لكم في الكومنتات هي بكام. دي تاني حاجه الساعات. كل حاجه احنا بنجيبها اونلاين. طيب تالت حاجه اشكال النسكافيه. بتيجي كده قبل ما افتحها، بتيجي كده اهي. بتعمل ايه اشكال النسكافيه دي؟ هي كام شكل؟ ادي شكل قلب، وادي شكل نجمة، وادي سمايل، وادي وردة، وادي شمس. بتحطيها على وش النسكافيه، على وش المج بتاعك. ازاي؟ طيب اهو مج، واهو اهو ده مثلا وش قلب، وبحطها كده. شايفينها هي اتحطت ازاي بكل بساطة؟ هي اكبر من المج، وكمان ليها ايد عشان تمسكيها بيها اهو. وبترشي النسكافيه بتاعك كده لغاية ما يعمل شكل على النسكافيه اهو. بصوا ما بتسقطش جوه، هي اكبر من ايه، من فتحة المج. وبرده رخيصة جدا. يبقى كام واحد؟ 5 اشكال، 5 اشكال وشوش نسكافيه لو انت عايزة تبدعي في النسكافيه بتاعك الصبح. دي تالت حاجة معانا. رابع حاجة معانا الكيس دوت. بقى ايه عبارة ايه عن الكيس ده عشان هو منتشر جدا؟ تعالوا نفتحه وهقول لكم هو عبارة عن ايه. بصوا ايه ده بيكبر ايوه هو متطبق، بس هو كان متطبق كده وبعدين بيبقى كده. بصوا بقى يا جماعه، دوت الكيس دوت انتي بتحطي فيه مثلا، عشان مش حابه ان انتي تحطي الشرابات مع الغسيل، فانتي بتحطي الشرابات جوه الكيس ده وبتحطيها في الغساله الاوتوماتيك،
او ممكن تحطي فيه الشوز وبتحطيها جوه الغسالة الاوتوماتيك، او يعني زي ما انت حابة الحاجة اللي ما تختلطش بالغسيل بتحطيها جواه. وبتحطيها ازاي؟ ادي السوست اهي، وادي بتحطيها كده اهو، وانتوا شايفين اهو. ده كده يشيل شوز على فكرة. مش عاوزة اي حاجة تختلط، او انتي بتقرفي ان انتي تحطي شرابات في الغسيل يعني، فانتي ممكن تحطي الحاجات دي في الجراب دوت. هو خفيف خالص زي ما انتوا شايفينه، شبيكة خالص كده، علشان المية تدخل جوه وتنضف الحاجة اللي جوه من غير ما نلمس باقي الغسيل. دي برضو منتجات اونلاين. طيب احنا خلصنا؟ لا لسه في حاجة بسيطة برضو الناس سألتني عليها، هي دي عملية ولا مش عملية؟ دي يا جماعة العصاية او المعلقة بتاعت العسل النحل، انا جبتها لكم برضو عشان نشوفها على الطبيعة اهي. بصوا هي مش بتتخلع. ليه بقى مش بتتخلع؟ لانها كلها مصنوعة واحدة، هي مش راسه متركبة، مش زي الاكليريك التانية. الاكليريك التانية بيبقوا راسه مركبينها على عصاية اكليريك فبتتخلع، لكن دي خشب، فالخشب مش بتتخلع. الخشب كلها مصنوعة من حاجة واحدة، بتحطيها في العسل وبتحشي بيها السندوتشات بكل بساطة وبتتغسل. والخشب احنا عارفين ان الخشب حاجة كويسة مش وحشة اهي، عشان برضو اتسألت عليها. هي الماتيريال بتاعتها نضيفة جدا جدا جدا، نضيفة جدا. انا نفسي تشوفوها، انا نفسي، مش عارفة هي باينة ولا لا. شايفينها؟ شايفينها يا جماعة؟ بصوا، وطويلة مش قصيرة يعني. تمام كده. يبقى احنا كده شفنا مجموعة من المنتجات الاونلاين البسيطة اللي احنا ساعات بنحتار نشتريها ولا ما نشتريهاش. وبكده انا اكون خلصت المنتجات دي. استنوني في منتجات كتيرة جدا الفترة اللي جاية علشان نشوف ابسط الحاجات اللي بتتباع ويا ترى نشتريها ولا ما نشتريهاش، ونشوفها على الطبيعة حلوة ولا لا، زي الصور ولا لا. اشوفكم فيديو جديد ان شاء الله على خير. باي باي.